الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم وآمنهم من خوف إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا اللهم فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت يا من له الأسماء الحسنى والصفات العلى يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى يا نور السماوات والأرض يا نور السماوات والأرض يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين يا مجيب السائلين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير اللهم كما جمعتنا على طاعتك اجمع قلوبنا على محبتك اجمع قلوبنا على محبتك اجمع قلوبنا على خشيتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وهمومنا وذهاب همومنا وهمومنا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم وإلى جناتك
يا غياث المستغيثين، يا مجيب دعوة المضطرين، توجهنا إليك، توكلنا عليك، رفعنا أيدينا إليك، رفعنا أيدينا إليك، خاشعين بين يديك، خاشعين بين يديك، فلا تردنا خائبين، لا تردنا خائبين، ولا من بابك مطرودين، ولا من رحمتك آيسين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا الله أنت الكبير المتعال الباقي بلا زوال، ليس لك ولي ولا وال، تنشئ السحاب الثقال، اللهم اغفر لنا ذنوبا حالت بيننا وبين طاعتك، اللهم اغفر لنا ذنوبا حالت بيننا وبين رحمتك، اللهم اغفر لنا ذنوبا حالت بيننا وبين شكرك، يا أرحم الراحمين، يا راحم العبرات، يا مقيل العثرات، نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار، اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على طاعتك، يا من عز فارتفع وذل كل شيء له وخضع، يا من ترفع إليه الشكوى، يا من ترفع إليه الشكوى، اللهم انصر إخواننا في الشام، اللهم انصر إخواننا في الشام، انصرهم نصرا مؤثرا، انصرهم نصرا مكينا، انصرهم نصرا مكينا، اللهم أرنا في الظالمين عجائب قدرتك، اللهم لا ترفع لهم راية واجعلهم لمن خلفهم آية، اللهم مزق ملكهم، فرق جمعهم، شدد شملهم، يا جبار يا منتقم، يا جبار يا منتقم، عليك بكل أعداء الدين، أحصهم عددا، اقتلهم بددا، لا تغادر منهم أحدا، اللهم أبرم لهذه الأمة أمر الرشدا، أمر الرشدا، اللهم أصلح الراعي والرعية والأمة المحمدية، اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا أيما إلا زوجته، ولا عقيما إلا رزقته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح، إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين.